حشومه يعتقلوني غير حيت كنشبه البطاطا ويتاهموني بانتحال صيفه ونساو باللي قصعت كسكسو منصفة. وهي اللي كتبزز على الناس يزيدوني في القفيفه. هما اللي بداو ومع ذلك كيتشكاو، الا غير المناعة اللي بغاو. الفيتامين سي عندي طالع للسقف، البرد والرواح الا داز من حدايا يرعف. اما الا على صحة القلب كتقلبوا، البوتاسيوم والنيترات اللي فيا كيسرحوا l'autoroute ديال الدم وكيخليو القلب يخدم مرتاح وبلا مشاكل. وحتى نتوما يا صحاب الجيم والريجيم، انا هي ال coach لفتا ستار. سعراتي الحرارية قليله بزاف ودغيا كنشبع البشر، وحتى السموم كتخاف من الجلوكوزينولات اللي فيا. سميه صعيبة ياكو، ولكن مفعولها اصعب ضد السرطان. الله يحفظنا ويحفظكم. واللي بغات النور والزين، علاش كتمشيو تشريو الكريمات الغاليين وانا عندي الفيتامين A et C اللي كيصنعوا الكولاجين؟ بغيتو وجهكم يضوي، شربوا عصيري. وحتى شعركم الا بغيتوه ما يشيبش دغيا، النحاس اللي فيا هو الوصفة السريه. والله ما كنتو بعقلكم وناضجين، والله لا كنتو من عشاق اللفت المبوكسين. تهلاو يا الزوينين.